مرحبا بكم زيوناتي في قناة بنيته وماماها. اليوم غادي نقدم لكم madeleines ساهلين هشاشين كيجيو كيحمقوا. هاد الوصفة هذه خديتها من عند ماما كيف كل الوصفات اللي كنعمل لكم في الفيديو، كيجيو كيحمقوا صراحة. كانت كتعمل لنا ملي كنا صغارين وكنا كنحماقوا عليهم، ومقادير سهلة وكيجيو هشاشين. نتمنى تجربوهم وتردوا عليا. ودابا غادي نبداو المقادير. عندنا 4 ديال البيضات، قشور د الحامض اي الليمون، عندنا شوية ديال الملح، عندنا كاس ديال السكر. بالنسبة للزيت والسكر والدقيق فانا خديت نفس الكاس باش يكون نفس العبار. عندنا داناب ديال فاني، كاس ديال الزيت، خمارة كبيرة فحال هذه اللي عندكم في الفيديو او جوج خمارات صغارين، وعندنا فانيه وحده. بالنسبة للدقيق الطحين عندنا 2 كيسان، وهادو هما الكويغطات اللي كنعملو فيهم madeleine. ودابا غادي نبداو الطريقة. كنوضعوا 4 البيضات في الخلاط، كنضيفو كاس ديال السكر وكنضيفو الملح، وكنبقاو نخلطو هاد المكونات مع بعضها حتى كيولي اللون ديال الخليط ابيض كما كتشوفوا في الفيديو. من بعد كنزيدو كاس ديال الزيت، كنعملو داناب، والقشور ديال الحامض الليمون طبعا وفانيا، وكنخليو هاد المكونات كاملة كتزيد تخلط مع بعضها. من بعد كناخذوا الدقيق، قلت لكم بانني عملت 2 كيسان، وكنعملوا فيه خمارة اللي كانت عندي. انا عملت خمارة كبيرة، ممكن نتوما تعملوا 2 خمارات صغارين. كنخلطوهم ومن بعد كنبقاو نزيدوهم بشوية بشوية على الخليط. من بعد ملي كنساليو، الا عندكم ال moule ديال الكاب كيك اي ديال ال madeleine كتستعملوه، الا ما عندكم شي، انا صراحة ما عندي شي، ولكن حاولت نبسط عليكم. واخا ما يكونش عندنا هذا ال moule، الا تشهينا نعملو madeleine في الدار ممكن نعملوهم. كناخذوا كويسات فحال هادو وكنعملو فيهم كويغطات. هاد الكويسات هادو كيكونوا يا اما ديال ال flan يا اما الفناجن اللي كيتحملوا الحرارة، لان غندخلهم الفران. كنعملوهم في الصينية، كنوضعوا فيهم ديك الكويغطات، ومن بعد كنبقاو نكبوا فيهم الخليط ديال ال madeleine اللي عندنا. من بعد من الفوق كنزيدو عليهم السكر اولا ال vermicelle، الشوكولات اولا الملون حسب الرغبة طبعا ديال كل شخص، وكندخلوهم الفرن لدرجة الحرارة 180. وها هما من بعد ما خرجتهم انا من الفرن كيجيو صراحة غزالين كما كتشوفوا. كاينه اللي بالسكر وكاينه اللي بال vermicelle الشوكولات، كيجيو غزالين. وكما كتشوفوا كاينه اللي عملتهم في الكويسات ديال ال flan، كاينه اللي عملتهم في الفناجن اللي كيستحملوا الحرارة. كيجيو، وهي وصفه سهلة وصراحة انا كتعجبني بزاف، كتحمقني. ماما كانت كتعمل لنا ولحد الساعة انا باقا عاقلة عليها. كتعجب الدراري الصغار بزاف. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم تجربوها. كنتسنى les commentaires ديالكم. اللي ما مشاركش في القناة كنتمنى يشارك باش يشوف الفيديوهات ديالي. وشكرا لكم وبصحه وراحة.